السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. فعزيزاتي، في هذا الفيديو اليوم جبت لكم جديد جلابه المغربية باخر ما كاين في الخياطة. كنتمنى انه ينال اعجابكم، وما تنساوش اذا عجبكم الفيديو ما تبخلوش عليا بالضغط على زر الاعجاب وكذلك الاشتراك في القناة. كيف كتلاحظوا غادي نبداو بهاد الجليبه هادي. هاد الجليبه هادي مخدومة بالمبره اللي ولات دابا، مبره مع الزواق المعلم، سفيفه مبره. وكيف كتلاحظوا هادي بالرنده مع الطرز، طرز باليد، الرنده على جوج شعرات، هادي بالمعلم. هاد الموديل هذا كيدرج بزاف هاد العام هذا كيف كتلاحظوا. وهذا بالضفيره نص طوق مع الطرز، وهذه عاود بالرنده مع الطرز معلم، الرنده رقيقه كيف كتلاحظوا، جلابه راقية راقية ما شاء الله، الله يزين الصنعة. الفتيحات كيف كتلاحظوا، الفتيحات في الجناب واللوينات متناسقين. كنعرفوا هاد اللوين هذا كيمشي معاه الخضار، كيمشي معاه الصفار، كيمشي معاه ال pistache، كاع اللوينات اللي داخلين فيه جاو متناسقين مع اللون ديال الجلابه. ودابا غندوزو لهادي، هادي بالبرشمان وبالفصاله جبلية، الكتيفات طايحين كيف كتلاحظوا، الكميمات واسعين. حتى هي جلابه classe كتجي غزاله في اللبسه، جليبه اللي هي راقية ما يلبسها غير اللي يفهم ليها. بالنسبة لهاد الفصاله هادي ماشي كلشي كيبغيها. ودابا غادي ندوزو لهاد الموديل هذا اللي شفنا خوه قبل. كيف كتلاحظوا ال blanc cassé بهاد الموف هذا جا غزال. وغدابا غندوزو لهادي بالكحل والدبيبينه، الزواق المعلم، دبانه في الابيض كيف كتلاحظوا مع السفيفه ماشي الضفيره، والتريسنات، ودائما البصله جبلية كيف كتلاحظوا قصيصره شوية، الفتيحات في الجناب وكذلك في القدام، فتيحه في القدام. ودابا غندوزو لهذا الموديل هذا بالرنده، الرنده بالجوهر المهرس، وهذا عاود بالضفيره وزواق معلم كيف كتلاحظوا. ودائما الفصاله الجبلية، الفصاله الجبلية هي اللي دارجه دابا بزاف، باقي دارجه هي اللي باقي كاينه. فصاله عادية كاين اللي ما كيبغيش هاد الفصاله الجبلية كيدير ديك الفصاله عادية، لان ماشي كلشي كتعجبو هاد الفصاله الجبلية. وهذه كذلك بالطرز والضفيره كيف كتلاحظوا اللوينات متناسقين، وهذه كذلك بالطرز وداخل فيها الجوهر وبالعقيدات نص طوق والطريسنات، غير الطريسنات ما فيهاش الضفيره. وهذه بالطرز المخرج، ديك الطرز اللي كيجي مخرج مثقب، ودائما الفصاله جبلية. وهذه فيها العقيدة حتى الارض وفيها الساشيه في القب. شوفوا لي هاد اللوين هذا، هاد الغوز هذا غزال بديك الخضيضر بالخراط اللي الباب الخراط. وهذه بالطرز، هذه كيف كتلاحظوا هذاك راه الطرز اللي فيها مع الجوهر، غير ما واضحش بزاف اما هو راه الطرز مع الجوهر الاخوات. وهذه في حاله غير في اللون مختلف، في حال هذيك الموديل غير اللون مختلف كيف كتلاحظوا، هو باين طرز ومنبت بالجوهر. كنتمنى يعجبوكم وتاخذوا منهم افكار بالنسبة اللي بغات تخيط جليبان رمضان او العيد. نتمنى يعجبوكم وتستافدوا منهم، تاخذوا افكار اللي بغات تخيط جليبه، اما تناسقوا اللوينات، اما الشكل ديال الفصاله، اما خديمه. كيف كتلاحظوا هذه بالضفيره والعقيدات والطرز كيف كتلاحظوا ومدخل فيه الجوهر ما شاء الله. جليبه اللي هي classe راقية وزويوقه دم معلم في الكتيفات، جليبه جبلية صحابه الذوق الرفيع الاخوات. هذه عاود بالجوهر المهرس والعقيدات بجوج الالوان كيف كتلاحظوا الخضيضر، ومدخله معاه ديك الزرق ديك الشيبي. وبالنسبة للكمايم فيهم الطرز المخرج مع الجوهر كيف كتلاحظوا، لوين ما شاء الله غزال. انا بالعاني متقله لكم الفيديو باش تشوفوا مزيان الجلابه. ها نتوما كيف كتلاحظوا بالنسبة للطرز راه مطروزه حتى الصقلي مدخل فيها. وهذه عاود بالجوهر المهرس، هذه غير بالجوهر. وهذه بالتنبات جوهر مع الضفيره نص طوق وما فيهاش العقاد، في بلاصة العقاد كاين الجوهر. ودائما فصاله جبلية كيف كتلاحظوا، فصاله اللي دارجه دابا جبلية. ودائما الفتيحات في الجناب وجليلبه واسعة كتجي حتى الكميم كيجيو واسعين. هاد الجليلبه كتجي حلوة، تكون قصيرة شوية، تكون ناقصه واحد 6 سنتيم على الجلابه العادية، كتجي حلوة ما كتجيش طويلة بزاف مزيونه. بالنسبة لهذه زواق المعلم مع الجوهر والضفيره والعقيدات، الجلابه اللي هي راقية وراقيه بزاف، والخدمة كاملة فيها باليد، خدمة كاملة فيها باليد كيف كتلاحظوا. هذه بالرنده، الرنده وفيها الجوهر في الجناب، الجناب ديال الخدمة. جليلبات كلهم ما شاء الله، وحده تنسك في الاخرى. نتمنى يعجبوكم وتستافدوا منهم، تاخذوا افكار. دابا غادي ندوزو لهذا الموديل. هذا الموديل حتى هو اللي هو راقي، الطرز هذا ما فيه لا جوهر لا والو. الطرز بالنسبة للون ال dégradé ديالو، وفيها الزويقه ديال البرشمان في الكمايم، ومن القدام فيها الزويقات ديال البرشمان خفافين طريسنات، هي مخدومة بالطراسن ومزوقه بالبرشمان. وهذه عاود بالنسبة اللي كيعجبو يتهلا في راسو يخيط جليلبه واعرة، هذه بالزواق د معلم ديال اليد، الخدمة فيها كاملة ديال اليد كيف كتلاحظوا ما شاء الله غزاله. الا لبستي هذه راكي كتسمى لابسه الجلابه ديال النخوه. وهذه عاود العقيدات والطرز كيف كتلاحظوا، عقيدات غير نص طوق. ودائما الفصاله جبلية كيف كتلاحظوا، الكتيفات طايحين. هذه كذلك فيها الجوهر، وكيف كتلاحظوا دائما الفصاله جبلية. هذه فيها شوية طرز ومنبتين عليه، وهذه بالطرز كيف كتلاحظوا الكميم مشرفين، وحتى القبيه باللوينات غزالين ما شاء الله، وحتى الفصاله غزاله. وهذه بالرنده، هذه الجلابه والقميص ديالها. هذه الرنده حصيره مع ديك الحبيبات في الوسط على شكل عقيدات والجوهر، جوهر في اللون ديال الثوب ديال الجلابه واللون ديال الخدمة. الجلابه اللي هي راقية والفصاله جبلية، فصاله دائما جبلية. وهذه الاخوات كيف كتلاحظوا اللوين غزال، هذه بالبرشمان مخدومة بالبرشمان.